يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون طبقات كيكة الباونتي. هاي الوصفة من وصفات كيكة الباونتي الكثير شهية، حبيت اليوم إني أشاركها معكم. وصفة جدا مميزة، تابوها معي بالتفصيل وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر لطبقة الكيك. رح نحتاج حبتين من البيض، لازم يكون عندنا بدرجة حرارة المطبخ. رح نحتاج نص معلقة من الفانيلا السائلة، ورح نحتاج هون 3/4 الكاس من السكر. طبعا السكر اللي أنا استخدمته هون هو سكر حبيبات. بخفقهم كثير منيح باستخدام المشبك، وأول ما يصير عندي هون لون البيض على بياض رح أنزل الزيت. بالنسبة للزيت هون رح نحتاج نص كاس من الزيت النباتي. برجع بخفقهم حتى تتجانس عندي كل المكونات. وبعدين هون رح ننزل الحليب السائل، رح نحتاج نص كاس من الحليب السائل الدافي. بحركهم كثير منيح باستخدام المشبك. وهلا هون رح أنزل نص كاس من الكاكاو البودرة. الكاكاو اللي أنا استخدمته هون هو كاكاو غير محلى، كاكاو مر. هيك عندي الخليط جاهز. هلا هون رح أنزل الطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج كاس من الطحين، ورح نحتاج كمان هون معلقة صغيرة وربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر، بالإضافة إلى ربع معلقة من بايكربونات الصوديوم. طبعا اللي استخدمته هون هي خاصة للحلويات. ورح أحط هون ربع معلقة صغيرة من الملح. هلا هون بننزل الطحين ولازم ننخله. طبعا نزلت كمية، وأول ما أحركهم يذوب عندي الطحين برجع بنزل الكمية اللي ظلت. رح أحكي بالنسبة للبيكنج باودر، المجموع اللي حطيته 3/4 معلقة كبيرة، وربع اللي ظل حطيته بايكربونات الصوديوم. هون عندي الكمية اللي ظلت من الطحين. برجع بحركهم كثير منيح حتى يذوب عندي الطحين تماما. آخر خطوة هون رح أنزل ربع كاس من المي السخنة، وبحركهم كثير منيح. طبعا هاي الخطوة لازم تحركوا على طول أول ما تنزلوا المي السخنة. رح أورجيكم هون قوام الخليط كيف لازم يكون. طبعا هيك عندي القوام ممتاز، وهيك عندي خليط الكيك صار جاهز. هلا هون رح استخدم قالب تشيز كيك، فرشته ورق زبدة ودهنته هون بكمية بسيطة من الزيت النباتي. وما تنسوا كمان الأطراف لازم تدهنوها. نزلت كل كمية الخليط، وهون باستخدام عود الخشب رح أطلع الهواء الزايد، ورح أدخل هون القالب الفرن. رح أحكي هون عن الفرن. رح يكون عنا على درجة حرارة 180. رح نحط القالب بالرف الوسط. المدة أخذ مني نص ساعة. طبعا أنتوا لازم تختبروا الاستواء قبل ما تطلعوا القالب من الفرن. هيك عندي أول ما طلعته ممكن ياخذ منكم 35 دقيقة حسب الفرن عندكم، بس زي ما حكيت لكم لازم تختبروا الاستواء. هل هون رح أحضر لتشريبة الكيك. رح نحتاج نص كاس من الحليب السائل، معلقة ونص من الكاكاو البودرة، ومعلقة من السكر. طبعا عندي هون الحليب كان دافي، في حال استخدمته كاكاو محلى ما تحطوا السكر. الخطوة اللي بعديها هون رح أشرب الكيك بالتشريبة اللي احنا عملناها، بس أنا هون شلت ورق الزبدة. وقبل ما أحط التشريبة رح أعمل ثقوب بالكيكة، وبعديها رح أنزل كل كمية التشريبة اللي عملتها. بعد ما أشرب الكيك رح أدخله الثلاجة حتى يكون معي بارد تماما لما أنزل الطبقة الثانية. بالنسبة للطبقة الثانية هون رح نحتاج كاس من الحليب السائل البارد، ورح نحتاج كمان كاس من الكريمة البودرة. أكيد ممكن تستخدموا أي نوع متوفر عندكم. رح أخفقهم. في البداية بيكون عندي الخفق على سرعة واطية، بعديها بعلي السرعة. رح أورجيكم هون قوام الكريمة بعد الخفق. طبعا القوام لازم يكون عنا متماسك. ورح أقلبهم هون باستخدام المعلقة. هيك عندي القوام ممتاز. هلا هون رح أنزل جوز الهند. الكمية اللي استخدمته هون هي 2.5 كاس من جوز الهند. بعديه هون رح أقلبهم باستخدام مضرب التقليب. وبهيك عندي الطبقة الثانية صارت جاهزة. هلا هون رح أنزلهم فوق طبقة الكيك. طبعا في البداية رح أحط نص مقدار الكريمة وأوزعها فوق الكيك، وبعديها رح أحط الكمية كلياتها. رح أحكي ملاحظة بالنسبة لطبقة الكريمة، إذا حبيتوا إنها تكون أقل من هيك ممكن تحطوا 3/4 الكاس من الحليب السائل، و3/4 الكاس من الكريمة البودرة، وتحطوا كاسين من جوز الهند. برجع لكم أكيد. طبعا هون رتبت الوجه كثير منيح، وهيك عندي الطبقة الثانية صارت جاهزة. هلا هون رح أدخلها الثلاجة. بالنسبة للمدة هون أنا تركتها مدة 4 ساعات حتى تأكدت تماما إنه عندي الطبقة الثانية جمدت. بعديها هون طلعتها من الثلاجة، وهلا هون رح أزينها.
بالنسبة للتزيين هون رح نحتاج كاس من حبيبات الشوكولاتة، ورح نحتاج كمان هون أقل من كاس من الكريمة السائلة. دخلتهم الميكروويف تقريبا مدة دقيقة حتى سخنت عندي الكريمة وحركتهم كثير منيح. مش متوفر عندكم الميكروويف، ممكن تسخنوا الكريمة على الغاز وتحطوها سخنة فوق حبات الشوكولاتة وتحركوها كثير منيح. طبعا هون أنا رح أنزل كل كمية الشوكولاتة ورح أوزعها على كل القالب، ورح أدخله هون الثلاجة مدة نص ساعة حتى تجمد عندي الطبقة. وآخر إشي هون رجعت زينتها بالشوكولاتة. طبعا هون التزيين اختياري. ما شاء الله الطعم بجد رائع، من وصفات كيكة الباونتي الكثير شهية. بتمنى كثير انكم تجربوها. طبعا بالنسبة لكيكة الباونتي هاي الوصفة الثانية لإلي، إن شاء الله راح أحط لكم الوصفة الأولى بصندوق الوصف. وهاي وصفتنا لليوم، بتمنى إنها عجبتكم، وبتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية، وشكرا جزيلا لحسن المتابعة.